السلام عليكم، عاملين ايه؟ النهارده ميدو وصفتك ايه معانا؟ دي جنزبيل وميه بليمون. هيحطها عشان العصافير بتاعته بدأوا في التزاوج يا جماعه. هما ما شاء الله لا قوه الا بالله. فميدو هيحط لهم جنزبيل. احنا هنبدأ النهارده بالجنزبيل. هبدأ انا بالليمونة. حطيت ماشي عصرة ليمونه صغننه كده، ماشي كفايه وناخد الجنزبيل مش كتير، نحط حبة بس كفايه اهو. بصوا قلبهم بقى في بعض واعدل البتاع وحطها. ليه بقى؟ الجنزبيل حلو ومنشط للدورة الدموية، وكمان بيحفز على التزاوج معاهم. ما شاء الله لا قوة الا بالله عليهم. عساسين. البنت البيضة دي من انتاجنا احنا، بنت عصافيرنا احنا يعني. العصفورة اللي طارت مامتها كانت طارت بقى وهي باباها صغيرة. عايش اهو. هوريكم باباها دلوقتي. استنوا ميدو بقى في وصفات كتير جدا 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 مع كينج العصافير، احلى ميدو في الدنيا. ماشي. هوريكم باقي العصافير بتاعته. ده برضو ده اسمه سبونج بوب ودي اسمها ساندي، وده اسمه وده سبونج بوب وساندي، وده اسمه بازياتير، ودي اسمها ايه دي؟ لا اسمه حلو. كراميلا. كراميلا. ماشي. بتبص لنا ازاي كراميلا؟ بصوا ايه كراميلا. والولد ده استنى ما نشوف دول ايه. مالك يا كراميلا؟ زعلانه منا؟ احنا طبعا لسه منضفين لهم القفص ونقلينهم جوه يا جماعه. خايفة وده طبعا هنسميه زيكو. ده زيكو، ومراته اسمها شيكو. شيكو. شوشو. شوشو. ماشي، شيكو ده ولد. شيكو وشوشو. يبقى خليكم عارفين دول ايه، زيكو وشوشو. زيكو وشوشو. ودول اسمهم سبونج بوب، وده ساندي، وده اسمه بازياتير، ودي اسمها كراميلا. ماشي. يلا يا ست شوشو، وانت يا استاذ انت يا استاذ زيكو. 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 لو عجبكم الفيديوهات بتاعت ميدو والعصافير بتاعته يا جماعه، متنسوناش باللايك والعصافير. ميدو كينج العصافير. باللايك والعصافير. ماما واللايك والشير. هسميها ميدو كينج العصافير. ماشي، هيسميها ميدو كينج العصافير. قولوا لنا رايكم في الكومنتات قبل ما نغير اسم القناه. ميدو نغيرها باسم ايه رايكم؟ ماشي. يلا، واشوفكم على فيديو جديد مع يوميات كينج العصافير ميدو ماما. انا لازقاله في كل كينج العصافير بالعربيه، او يا جماعه قولوا لي يعني قولوا لي كينج العصافير بالعربيه اقولها، ولا اقول كينج العصافير بس، ولا اقول ميدو كينج العصافير، ولا اقول يوميات. اختاروا له اسم يعني، ولا اقول يوميات ميدو وماما مع العصافير. اختاروا له اسم، لان انا طبعا عشان ما يبقاش قناه اطفال فانا هضطر ان انا اطلع معاه دايما. فلازم يبقى اسم مرتبط بينا احنا الاتنين يعني. بصوا ما شاء الله لا قوه الا بالله، انا اصلا بحبهم جدا. لما دخلتهم جوه عندي حاسه بونس بالحب والمب. طب تعالي تظهري. بحب ميدو. بصوا يا جماعه، انا خليت ماما تقف عشان الفيديو ما يتحذفش. ايوه يا جماعه، احنا عايزين كمان نشجع ميدو تشجيع حلو قوي قوي، وانتظروا انه كله جديد مع يوميات اماني او يوميات اماني وميدو والعصافير. شوفوا يوميات كينج العصافير. شوفوا اللي انتوا تختاروا لنا احنا موافقين بيه. تمام. هنا على الكتيرو دي مش عنده مسمار. بص عملتها له بالشمع اللزق خالص اهي. الحمد لله ما فكتش. تمام كده، واشوفكم على خير في فيديو جديد. باي باي.